اهلا وسهلا بالمتابعين الاوفياء القناة. نتمنى اخواني اخواتي انكم تكونوا بخير وعلى خير. خوتي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بصحة وسلامه. عطيونا les likes الاخوة الكرام، وعطيونا ال like وعطيونا ال partage. هو خوتي محق الميت ما كينوضش من بلاصتو. ومحق له خوتي ما كينوضش من بلاصتو، وعينوض من بلاصتو يشفروها ليه يديوها ليه. ها هادشي اخواني اخواتي اللي كنشوفو اليوم. ما كاين قمطني نقمطك، ما كاين عكريسيني نكريسيك. هاي ولا خيتي ولا مقزيبه، ها ولا خيتي صافي قاديتي تشيخت، قاديتي خيتي تشيخت ونقصتي الطرب. ها وديال من، ديال من خاصكم تعرفوا ديال من اخواني اخواتي. ها ديال لطيفة رأفت الفنانة المطربه الديفا لطيفة رأفت. الاغاني ديالها مشات كتدرب عليهم الشيخه الهوندا، البروفات ديال الشيخه الهوندا في شي حفلة بمدينة طنجه. الاخوان صافي دفنتي لطيفة رأفت وبديتي كتلاحي على الاغاني ديالها اللي عاوداتهم، واللي من بينهم اشداني وهو مالولو اللي عاوداتهم الفنانة لطيفة رأفت بطريقتها وعطاتهم نفس جديد. ها بديتي كتعاودي الاغاني اشداني وعلاش مشيت؟ صافي قضيتيها مع عطية العصير ويجيني تزوج بالسر، ها نخلي في bébé صغير وبركة. خليك غير في هاد الاغاني ديال الواي واي. اش داك شي طرب؟ راه الطرب عندهم واليه. ومادام بغيتي تغني الطرب سيري غني اغاني طربيه اخرى اللي موالفه تغنيها. اش داكي الاغاني ديال الفنانة لطيفة رأفت؟ ياك هي ما زويناش، ياك هي ما عندها لا تاريخ، ما عندها اغاني، ما دايرة والو في حياتها. ها كتلاحوا على الاغاني ديال عباد الله وتنكروهم، كتنكروا تاكلوا وتنكروا، تاكلوا خيتي وتنكري. ها وتمشيو غير الخليج، شي الا مشيتو للخليج وتسولوا على شكون مول اشداني راه غيقول لك هي لطيفة رأفت هي مولاتها. ها السيدة دارت بصمتها على هاد الاغاني وال programme ديالها، ال programme ديالها اللي جالسة دابا انت كدربي عليه في حفلة في طنجه، كدربي على ال programme ديال الفنانة لطيفة رأفت. ها وخصك تعترفي بالخير. ماشي يخمن عيني فيه. ايوا انتم اخوتي كتشوفوا غنات اشداني وهو مالولو اللي هاد جوج ديال الاغاني بالاخص، هاد جوج الفنانة لطيفة رأفت عطاتهم نفس جديد، عاودتهم بطريقتها من بين ال programme ديالها. ها ناضت طارت عليهم وغناتهم. ياك الفنانة لطيفة رأفت طالقه عليها عبيدك وكتقولوا ما عندها لا ريبرتوار، ما عندها اغاني، لاش كتلاحي عليها وعلى الاغاني ديالها وتغني ال programme ديالها؟ ها يخمنوا عيني فيه. صافي قتلتيها ومحيتيها من الساحة، صافي قلتو صافي خوات لينا الساحة مشات، صافي طججناها، الخدمة ديال العبيد تمت بنجاح ونبتي بغيتي تشدي بلاصتها. السيدة راه غا كترتاح، غا كترتاح، غا كتجمع القوة ديالها في فترة نقاهه. البشر ماشي خويتوها الساحة، راجعه وبقوة، عا كتفرج فيكم عا من بعيد. وحتى لا عاودات الاغاني كتعاود الطرب الاصيل. كتعاود الاصل ديال التمغربيت ديالنا، ما كتعاودش التشياخيت فحالك، ما كتعاودش عطية العصير ويجيني تزوج بالسير، والاغاني ديال التشياخت والواي واي والاغاني ديال البيران. كتغني اغاني خاطره وتعاود اغاني خاطره واللي عطات بصمتها فيهم، وجيل من بعد جيل كيتصنتوا لهاد الاغاني وكلشي الناس عارفينهم ديالها. ايوا والناس كتحترمها والاجيال كتحترمها والشباب كيحترمها. ومنين كنسمعوا اش داني ها ومالولو كنشوفوا الفنانة لطيفة رأفت، ومنين كنسمعوا علاش يا غزالي وخويي كنشوفوا الفنانة لطيفة رأفت، والعديد من الاغاني من بينهم اغاني غناتهم هي ودياولها، ومن بينهم اغاني اللي عاوداتهم ديال الطرب الاصيل وعطاتهم بصمة ديالها. الجيل الجديد كلشي تيعرف دوك الاغاني ديال الفنانة لطيفة رأفت، لان هادو اغاني من بين اشداني وهم مالولو راه اغاني تبارك الله الصلاة على النبي راه غناوهم اليوم في الخمسينات اخويتي، واللي ليها شكر كبير الفنانة لطيفة رأفت، عاوداتهم بطريقتها وعطاتهم بصمة ديالها والناس كتسمعهم الى يومنا هذا. programme ديالها واللي جالسة التدابيه مقزيزيبه كتدربي عليهم. ودابا المشكل راه ما بقاتش في علاش تغني الاغاني ديال الفنانة لطيفة رأفت، لا بقات في طلقه عبيده على الفنانة لطيفة رأفت، تيعايروها وتيقولوا لا ما عندكيش ريبرتوار، ما عندكيش تاريخ، ما عندكيش فن، ما عندكيش اغاني. واش جالسة كتغني دابا الشيخه موزة؟ اش كتغني؟ ما كتغنيش الاغاني ديال الفنانة لطيفة رأفت يا وجوه الويل. وتقعدي يا ام قزيبه تقعدي، راه عمرك ما تكوني لطيفة رأفت، وتكوني في المكانة ديال الفنانة لطيفة رأفت وفي الوزن ديال الفنانة لطيفة رأفت. تقعدي يا ام قزيزيبه غني اللي موالفه، وخليك في عطية العصير عطية، وخليك في الاغاني اللي تعرفتي بهم، خليك في التشياخيت، وبعدي من programme الفنانة الديفا لطيفة رأفت. لا نعرفك اخويتي فيك شي نفس، فيك النفس. عطي باتساع الاغاني ديال عباد الله وسيري قلبي على اشنو تغني، قلبي على ما تغني، ما تبقايش على سقف قزاز بالناس وتغني اغانيهم وتعاودي les programmes ديالهم. ويلي درتي في راسك الضحك، درتي في راسك الضحك. اخواني اخواتي بغيت نجاوب العبيد ضربتو الطم اليوم. علاش مولات المبيض ديالكم اليوم اللي نتوما كدعموها وكتشجعوها تنوض ضرب في الفنانة لطيفة رأفت؟ علاش اليوم مولات المبيض اللي كانت عندها جلسه مع الفنانة لطيفة رأفت، لان الفنانة لطيفة رأفت هي اللي داعيه هاد مولات المبيض، اللي هاد مولات المبيض ما خلات فاش ضربات في الفنانة لطيفة رأفت، في شرفها، في عرضها، في النسب ديال بنتها، وكتهمها على ان شفرات ليها المبيض ديالها اللي ما بقى لايق والو. ايوا باش ولدات بيه بنتها الماس. اخواني اخواتي الفنانة لطيفة رأفت راه هي اللي داعيه مولات المبيض، وهذا الشيء راه قلته في احدى الحلقات، على انها دعاتها باش دير معها l'ADN بطريقة قانونية عن طريق القضاء، لان ما يمكنش تشد لها في يدها وتقول لها زيدي بسم الله انا وياك نديرو l'ADN، ها انا وياك نديرو l'ADN، راه l'ADN خاصو يدار بطريقة قانونية. ايوا القانون هو اللي غيحكم بيناتهم ويفصل بيناتهم. الفنانة لطيفة رأفت هي اللي داعيه مولات المبيض باش تبين الحقيقة للجمهور ديالها، الجمهور المغربي اللي كيحبها، الناس اللي كتبغيها خاص تبين لهم الحقيقة. ما راه بنتها، راها بنتها، ما محتاجاش انها تبين البوزبال هذيك راها بنتي ولا ماشي بنتي، لا خاصها تبين للجمهور ديالها اللي تيبغيها الناس باش تطمئن عليها على ان الحمد لله كل شيء بخير وعلى خير. علاش مولات المبيض، مولات البيض الخاسر، مولات البيض الشارف، علاش اليوم ما مشيتيش للجلسه؟ علاش ما حضرتيش؟ ياك انت باغا حقك وكتقيلي طبخي في المخ ديال المخاخيخ ديالنا في الانستغرام، وتصيفط وتبكي وتطلب وترغب وتمشي عند الصحافة وتبكي وتنحط وتدور على الصفحات الكلبونيه ديال الجمهور الكانيبالي وكيدعموها باش تنوض تضرب في العرض وفي الشرف ديال الفنانة لطيفة رأفت، وباش قال لك تاخذ حقها بالقانون. علاش اليوم ما امتثلتيش امام القانون باش نساليو هاد القضية هادي؟ انا بغيت غير نفهم هاد خيتي هادي شكون مصيفطها الفنانة لطيفة رأفت. فتاجلت الجلسة اخواني اخواتي، كانت اليوم الجلسة فتاجلت لان ما حضراتش مولات البيض الشارف، ما حضراتش، ما جاتش. علاش ما جيتيش؟ انا بغيت غير نفهم علاش ما جيتيش الجلسه. ياك بغيتي بنتك وبغيتي ديري l'ADN، شكون مصيفطك انت منين دايرة هاد البلباله كاملة وما كتحضريش الجلسات؟ هادشي اللي بغينا نفهمو، بغينا الراي العام المغربي يفهم. راه هاد السيدة خوتي الجلسات راه ما تتحضرش ليهم، ما تجيش باش دير l'ADN مع الفنانة لطيفة رأفت. باغا هي تبقى غير تشوه لها في الصورة ديالها في مواقع التواصل الاجتماعي. يعني من طرف من مدفوعة انت اخويتي؟ عين تخرا وعين تقلب على الكاغيط. من طرف من مدفوعة؟ شكون دافعك؟ شكون مصيفطك للفنانه لطيفة رأفت باش تضربي لها في عرضها وفي شرفها؟ وتخرجي تنتي في هاد الوقيته هادي وتنوضي تانتي تجيشي عليها الراي العام وتهيجي عليها المكارب والجمهور الكانيبالي. انا بغيت غير نفهم، عطيوني خوتي رايكم الله يرحم بها الوالدين. مادام هاد السيدة كتخرج وتغوت بغات حقها، بغات بنتها، بغات l'ADN، بغيت l'ADN، مني كيكونوا الجلسات علاش ما تتحضريش؟ علاش كتاخري الجلسة؟ علاش في كل مرة ما كتبغيش تجي؟ ايوا الجلسة اخواني اخواتي اليوم راه تاجلات التاريخ 18 في شهر 6، 18 اخواني اخواتي. ونعاودو نشوفوك عاوده مولات البيض الخاسر، ها مولات البيض الخاسر اللي شفروا ليها الطبيب وهرب ليها به من الشرجم، ومع العلم هي ساكنة فوق السطح، فوق السطح، تسيب من فوق السطح للزنقه بالما بيض ودايرو قالت لك في ميكا. الله يعطيك على المسخ، الله يعطيك غير المسخ. حتى حنا غنبقاو تابعينك تنشوفوا هاد البيض ديالك فين درتيه، فين درتي هاد البيض ديالك. يلا وسيري حضري الجلسات لك انتي لاله ومولاتي، لكن انتي لاله ومولاتي ماشي تشويه الصورة وتشويه السمعة والضرب في الشرف وفي النسب ديال السيدة اللي ما كتعرفكش حتى فين نايضه. اخواني اخواتي لنا الخبر ولكم التعليق.